السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الأعمدة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. سهل جدا وبسيط. يمكن ناس كتير تعرف تشتغل مربع الأعمدة، لكن فكرتي النهاردة في الفيديو هي التلاعب بالألوان. إزاي تقدري تعملي مربع الأعمدة بطريقة التلاعب بالألوان، إنك تقدري تعملي شكل 3D بنفس المربع اللي انت بتعمليه بطريقة عادية جدا لو هتعمليه بلون واحد. نشوف النهاردة هنستخدم مع بعض 3 ألوان. طبعا المربع بتاعي احنا بنستخدم فيه الأساس. أنا عايزة أوريكم بس الصورة. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا، هو دوت المربع بتاعنا النهاردة أو مفرش السرير اللي احنا عاوزين نعمله. واحدة سهلة جدا وبسيطة، وهي مجرد بس ايه زي ما احنا شايفينها مربع أعمدة عادي جدا، وبتعملي المربع بس بطريقة التلاعب بالألوان. هنا القاعدة عندي باللون الجراي الرمادي، وعندنا طبعا المربعات اللي في الداخل واللون الأسود بردك أساس. بعد كده بتبدلي بقى ما بين الألوان عندك في داخل المربع نفسه. أول 3 سطور هم اللي بتبدلي الألوان فيهم على مستوى المربع كله. هو هنا استخدم اللون اللي هو البطيخي والأصفر والزيتي والكحلي والتركواز، وعندنا كمان اللي هو اللون الفستق. يعني استخدم الوان كتير جدا داخل المربعات، لكن خلى الاساس عنده هو الجراي والاسود زي ما احنا شايفين، وبتدينا شكل مفرش سرير او بطانية بيبي 3D تحفة جدا وجميلة. بالرغم من ان هي بسيطة، بس عجبتني الفكرة وحبيت نشرحها مع بعض النهاردة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا اخترت ان احنا نعمل مربع واحد مع بعض، وطبعا طريقة التشبيك هي طريقة التشبيك بغرزة الحشو او غرزة المنزلقة، وليهم فيديوهين موجودين عندكم على القناة لو تحبوا تراجعوا عليهم. هنستخدم اللون الجراي وهنستخدم اللون البطيخي واللون الاسود مع ابرة طبعا 3.5 ملم، ولان كل الاصواف سمكة واحدة وهي متوسطة السمك زي ما احنا شايفين. عندنا اكتر من نوع لكن كلهم هيكونوا في سمكة واحدة. عندي هنا ده هيمالايا، وعندي هنا بولو بردك نوع جديد هنجربه النهارده مع بعض ونشوف نظامه ايه. وعندنا هنا بردك اللون الاسود ده صوف عادي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل باللون اللي هو البطيخ الحلو ده. وطبعا زي ما احنا قلنا في البداية ان تغيير الالوان بيكون في ال3 سطور الاولى. هنبتدي نعمل دائرة سحرية. هسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الاصابع باجي بلف الخيط بالشكل ده، وبعد كده الفه خلف الاصابع وارجع تاني للامام. مش هجيبه جنب اخوه، لا هاجي عكس اخوه، بعمل حرف الاكس زي ما احنا شايفين او علامة الفي، والف تاني للخلف وارجع تاني الف ايدي نفسها. بيتكون عندي حلقتين، بكون تحت الحلقة الاولى بدخل بالابرة، واكون فوق الحلقة التانية اسحبها من تحت الاولى. الف ايدي اخرج الخيط من على ايديا، بس اتاكد طبعا ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه بتاعتي. هحافظ طبعا على الخيط دوت كويس جدا اللي هو غير متصل بالبقره، وهرفع الخيط المتصل بالبقره على ايديا بالشكل ده. كده انا عندي حلقه على الابره. طيب انا محتاجه اقفل الدائره السحريه دي قبل ما ابتدي اشتغل فيها. بلف الخيط وبخرج من الحلقه دي، كده بكون ارتفعت سلسله. السلسله دي بتكون عامل مشترك ما بين حاجتين. الحاجه الاولى ان هي قفلت لي الدائره السحريه، الحاجه التانية هعتبرها من ارتفاع الغرزه الاولى اللي انا هشتغلها دلوقتي معاكم. طيب احنا اتفقنا مع بعض ان هو اسمه مربع الاعمده. معنى كده ان انا مش هشتغل فيه غير بغرزه العمود بلفه فقط. ارتفاعنا لغرزه العمود بلفه بيكون 3 سلاسل، ارتفعنا منهم سلسله اللي قفلنا بيها الدائره السحريه، يبقى فاضل لي كمان سلسلتين عشان نلف الخيط ونعمل كده. عشان نعمل سلسله بلف الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي على الابره كده. 1 2. بعتبر ال3 سلاسل دول اول عمود بلفه موجود عندي في السطر الاول. طيب السطر الاول بيكون عباره عن ايه او مكون من ايه؟ بيكون مكون من 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين، يعني 4 مجموعات، كل مجموعه منهم 3 عمود بلفه، بعد كل مجموعه منهم في سلسلتين مسافه. كده اول عمود، فاضل لي كمان عمودين عشان اخلص المجموعه الاولى. طيب بنشتغل العمود بلفه ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هنزل من تحت الدائره السحريه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ادخل هلف الخيط واسحبه واخرج معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه. لتاني مره بكرر العمود بلفه، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واسحب، اتبقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقالي حلقتين هلف الخيط واخرج منه. بعد كده برتفع سلسلتين 1 2، ارجع تاني اشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 سلسلتين 1 2، وارجع تاني 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. بعد ما خلصنا المجموعة الرابعة باخد بعدها سلسلتين 1 2، وهنروح للسلسلة رقم 3 1 2
2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، واخد معايا كمان الخيط بتاع البداية. بس قبل ما اخد خيط البداية بعد ما خلصنا طبعا بشد الخيط اللي هو ايه في البداية خالص جامد، بحيث ان هو يقفل لي مركز او سنتر المربع بتاعي. في السلسلة رقم 3 بدخل وبحط معايا كمان الخيط اللي هو طبعا خيط البداية زي ما احنا شايفين، والف الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق. كده بيكون اتكون معايا طبعا ايه السطر الاول او الراوند رقم 1، وهو مكون من 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين فقط لا غير، مفيش فيه اي حاجة، بنفس اللون اللي احنا فيه. طيب احنا دلوقتي المفروض ان احنا بنشتغل فوق الاعمده. طيب انا فوق العمود الاول اللي هو كان عباره عن 3 سلاسل برتفع فوقيه بردك 3 سلاسل، وهيكون دايما هو مكان الارتفاع بتاعي. 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلف معايا. طرف الخيط طبعا بجيبه في ظهر حرف الفي وبشتغل عليه زي حرف الفي بالظبط. طيب هلف الخيط، انا اشتغلت على اول عمود عندي حرف الفي. انا طبعا في الغرز والسطور بشتغل تحت حرف الفي، كل غرزه بيكون تحتها او فوقيها الفراغ بتاعها. بصوا تحت حرف الفي عندي فراغ اهو، هشتغل بقى في حرف الفي لكل فراغ، يكون عندي الضلع الامامي والضلع الخلفي على الابره، ومعايا كمان الخيط اللي انا بخفيه معايا. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده. طبعا احنا اشتغلنا على اول عمودين موجودين عندي، هشتغل كمان على الثالث. قابلتني بقى الزاوية اللي كان فيها سلسلتين. طيب الزاوية دي هنشتغل فيها ايه؟ هنشتغل فيها بقى التزايد بتاعنا اللي بيخلي المربع بتاعنا دايما يزيد وحجمه يكون اكبر. هلف الخيط واشتغل داخل الزاوية 2 عمود سلسلتين 2 عمود في نفس الفراغ هو. هنزل من تحت السلاسل اشتغل 1 عمود كمان في نفس الفراغ 2، وبعديهم سلسلتين 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ كمان 2 عمود 1 2. اصبح كده العدد هيزيد معي. تحت كان معانا كام؟ كان معانا 3، هيزيد عليهم 2 على اليمين و2 على اليسار في الزاوية التانية، هيزيد علينا 4 4 و3 يبقوا 7. يعني كل مجموعة من المجموعات هيكون فيها 7 غرزة عمود بلفة، وفي كل راوند هنزود 4 غرزة عمود بلفة، يعني عدد الغرز بتاعي طبعا بيزيد جدا. هلف الخيط وبدخل بقى ايه اشتغل ال3 عمود اللي جايين 1 2 3. طيب يا بنات كده وصلنا لفين؟ وصلنا للزاوية اللي فيها سلسلتين. قلنا في الزاوية بنشتغل ايه؟ بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبعد العمودين باخد 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ اشتغل سلسلتين 2 عمود 1 2، وبكمل بقى على ال3 عمود اللي جايين 3 عمود، وفي الزاوية بشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. هنا في الزاوية دي هنشتغل عمودين سلسلتين عمودين، هلاقي نفسي خلاص وصلت بعد العمود الاخير للمكان اللي انا بقفل فيه المربع بتاعي في السطر رقم 2. كده بكون خلصت المربع بتاعي السطر التاني. باجي بقى 1 نعد 1 2 3، هدخل وهقفل بغرزة منزلقة. طيب نفس اللي انا عملته في الراوند اللي فات هو اللي بكرره في السطور بتاعتي كلها لغايه ما بوصل الى نهايه المربع. يعني هعمل ايه؟ رنده من نفس المكان اللي انا واقفه فيه فوق ال3 سلاسل هو هرتفع 3 زيهم 1 2 3 سلاسل وبكمل بقيه الاعمده. طيب احنا هنلاقي بقى ان احنا عندنا هنا احنا بنشتغلش من البدايه، انا ببتدي اشتغل من هنا. طيب انا عندي العدد اللي تحت 1 2 3 4 5 6 7، هنشتغل منهم دلوقتي كام؟ 1 2 3 4 5، واتبقى لي 2. الاتنين دول انا ما بسيبهمش طبعا، بشتغلهم بس بعد ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي الف اللفة وهبص الاقي نفسي وصلت للعمودين دول. بعد ما بشتغل في الزاوية طبعا 2 عمود سلسلتين 2 عمود، هيتبقى لي الاتنين دول عمود، بشتغل بردك زيهم فوقيهم 2 عمود بلفة علشان ابتدي اقفل الراوند بتاعي في المكان دوت. يعني احنا بنشتغل ما بنسيبش حاجة، لكن المجموعة عندي بتبتدي هنا، اذا انا بكمل بقية المجموعة دي في نهاية الراوند. فوق العمود التاني بشتغل عمود واللي بعده واللي بعده لغاية ما بوصل للزاوية بتاعتي، وبشتغل داخل الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفين 2 عمود سلسلتين 2 عمود 1
2 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2. هرجع بقى المجموعة الجديدة وناخد بالنا ان الزاوية بتاعتي دايما انا بشتغل فيها ايه 2 عمود سلسلتين 2 عمود. الاتنين العمود دول بيكملوا المجموعة اللي على اليمين دي، الاتنين عمود التانيين بيكملوا لي المجموعة التانية. اذا الاتنين عمود اللي في الاخر دول بيكونوا من ضمن العدد بتوع المجموعة التانية. احنا اتفقنا مع بعض انا عندي هنا 1 2 وعندي من تحت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 طبعا هيكونوا في الزاوية التانية. بشتغل بقى على كل عمود يقابلني كده. انا عندي الزاوية 2 وده 1 يبقى 3 4 5 6 7 8. وطبعا البنات المبتدئات اللي يحبوا يراجعوا على غرزة العمود بلفة موجودة عندكم على القناة. اتمنى طبعا انه ينول اعجابكم. احنا قلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وكده بنكون طبعا اشتغلنا الزاوية الاولى من الاتجاه ده. وعندي هنا كمان 7 بقوا 9. عندي الزاوية التانية هنا سلسلتين بشتغل فوقيها عمودين سلسلتين عمودين بكمل المجموعة دي وبكون ابتديت المجموعة اللي بعدها كده 10 11 كده. المجموعة عندي دي خلاص تكون اكتملت. وفي الراوند الجديد هنبتدي بقى ندخل الالوان بتاعتنا زي ما احنا شفنا الشكل الجميل 3D بتاعنا. وزي ما احنا شايفين قد ايه المربع سهل وبسيط وحبيت اشرحه معاكم. صحيح يمكن كتير منكم يعرفوه لكن فكرة المفرش جديدة وحلوة ومميزة كمان. سلسلتين 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2 وارجع تاني بقى على المجموعة اللي جاية بشتغل بقية الأعمدة بتاعتي وداخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين وهكذا. المجموعة دي بشتغلها وفي عمودين سلسلتين عمودين في الزاوية واخر عمودين بشتغلهم. وبعد كده هرجع لكم ونشوف بقى هنبتدي نضيف الألوان الجديدة بتاعتنا ازاي. رجعت لكم تاني وكده خلص السطر بتاعي 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بدخل. وطبعا شايفين خيط البداية احنا خلاص سحبناه. عندنا خلاص الشغل نضيف من ورا ومن قدام. بقفل بغرزة منزلقة. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى السطر ده ارتفاع 1 2 3 هو نفس الطريقة مع بس طريقة اختلاف الألوان في أعداد معينة. طبعا هنعرف نشتغلها فين بالظبط. اشتغلنا أول غرزة فوقيها 3 سلاسل بروح لتاني غرزة واللي بعدها اللي بعدها. وطبعا اتفقنا مع بعض كل سطر هنشتغله هيزيد معانا عدد 4 غرز في كل مجموعة من المجموعات. والاربع غرز دول بيكونوا سببهم ايه؟ بيكون سببهم ان انا طبعا بشتغل في مكان الزاوية 2 عمود سلسلتين 2 عمود. طيب مكان الزاوية هشتغله طبيعي دلوقتي بردك بنفس اللون كده 1 2 وسلسلتين 1 2 وارجع تاني 1 2. نبتدي نجهز اللون الاسود بتاعنا. خليه بس هنا. بعد الزاوية هشتغل ايه يا بنات؟ هبتدي اضيف اللون الاسود في المجموعة دي وفي المجموعة دي. اول عمودين ما بشتغلهمش باللون الاسود واخر عمودين بردك في الزاوية اللي بعدها ما بشتغلهمش باللون الاسود. هدخل فوق اول عمود بنفس اللون اللي معايا عمود والعمود التاني بنفس اللون اللي معايا عمود. بس لازم طبعا تشوفوا معايا العمود التاني من اول ما نشتغله علشان نبتدي نغير الالوان. بنبتدي نغير اللون في غرزة العمود بلفة في اخر حلقتين من العمود. يعني بيكون عندي حلقة بلف الخيط بيكونوا حلقتين هدخل فراغي الف الخيط واسحب واخرج معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا حلقتين. هسيب بقى اللون دوت مش هاخده دلوقتي. هجيب اللون الاسود هلفه حلقة على الهواء بالشكل ده هدخل فيها هلف الخيط واخرج منها تاني واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. طرف الخيط الاسود دوت اللي هو المفروض بتاع البداية وبقية الخيط اللي مفروض اسحبه معايا للمكان اللي هبتدي اشغل فيه بردك بنفس اللون هو هسحبهم معايا في ظهر حرف الفي. حرف الفي اهو هاخدهم معايا في الظهر بالشكل ده وابتدي اشتغل غرزة عمود ملفة فوق كل غرزة هتقابلني لغاية ما بوصل طبعا للمكان اللي احنا ايه محددين نشتغل فيه كده 1 اللي بعده 2 3
4 5. ويمكن سمك الخيط الاسود اخف شويه من التانيين، بس هو للاسف ما هو ده الاسود اللي عندي دلوقتي، فما حبيتش اضيع عليكم الفكره، بس حبيت ان احنا نشوف الفكره. انتوا طبعا لما تيجوا تشتغلوا بتشتغلوا بسمك واحد، يعني انا عندي الاتنين التانيين بيكونوا سمك واحد، لكن للاسف الاسود لا، ما ينفعش تعملوا كده يا بنات. وكان لازم اقول لكم الموضوع ده، لازم كل الاصواف اللي هتستخدميها حتى مع اختلاف انواعها تكون كلها سمك واحد، عشان يكون ايه المربع بتاعك كله شكل واحد. احنا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الزاوية بنشتغلها بردك بالاسود. داخل الزاوية عندي 1 2، وبعد العمودين باخد سلسلتين 1 2، وبعد السلسلتين باخد 2 عمود كمان، 1 تاني 2. اذا اشتغلنا الزاوية بنفس اللون الاسود. طالما انا على نفس الزاوية بتاعتي خلاص بكمل بنفس اللون اللي انا ماشية بيه. كده خدنا الجزء اللي احنا عايزينه من المجموعة دي، اشتغلت عليه الاسود. طبعا سبت اول عمودين من المجموعة دي، وهو ده طبعا ايه العدد بتاعنا اللي هنشتغله. بس هكمل المجموعة اللي بعدها، هاخد منها 1 2. انا عارفة طبعا اللون الاسود بالنسبة لكم بيكون صعب، بس هي غرزة عمود بلفة مفيش مشكلة فيها يعني. 3 4 5 6 7 8 9. هيتبقى لي اخر عمودين، يبقى احنا هنرجع التاسع. احنا هناخد 9 بس يا بنات. هنرجع العمود الاخير في اخر حلقتين، هبتدي اسيب اللون الاسود واسحب الحلقتين من الخيط بالخيط الجديد اللي هو طبعا باللون اللي هو البطيخي ده، وابتدي اكمل. بس نسحب معانا اللون الاسود كمان شوية. اكمل بقى ايه عمود 2 بنفس اللون الجديد اللي احنا سحبناه، يبقى احنا اشتغلنا ايه. وهسيب بقى الاسود من الخلف، وبعد كده هبتدي اقصه في نهاية ما اعمل المربع بتاعي خالص. وبعد كده هسيب فيه 10 سنتي، بحيث ان انا بردك بإبرة التنظيف اقدر انظف الشغل بتاعي. زي ما احنا شايفين عملنا 9 عمود في الاتجاه ده، طبعا بخلاف الزاوية بتاعتي، يعني الزاوية فيها 2 عمود واخدنا بعديها 9. في اخر العمود رقم 9 في اخر حلقتين بغير اللون بتاعي. هبتدي بقى اشتغل الزاوية دي زي ما احنا، عمودين سلسلتين عمودين، وهكمل بقى على اعمدة دي اعمدة، وفي الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، وعلى الاعمدة دي اعمدة. طبعا تحت كان عندنا عمودين بس اللي ناقصين، هنا عندنا 4، لان احنا في كل مجموعة او كل سطر بنزود زي ما قلنا. في كل مجموعة بزود غرزتين. هكمل بقى الراوند بتاعي بشكل طبيعي، وارجع لكم نضيف السطر الاخير واللون الاخير مع بعض. في نهاية الراوند بتاعنا في اخر غرزة بنغير للون الجديد. هلف الخيط، هدخل اخر غرزة عندي، الف خيط واخرج، الف خيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. وطبعا بلف الخيط للخيط الجديد حلقة على الهواء، واقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. طرف الخيط اللي هو البطيخي دوت هسحبه مع طرف الخيط اللي هو الجديد الصغير ده، واخليه في ظهر الشغل بحيث ان انا اخفيهم معايا. هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع وبدخل، ومعايا طبعا طرفين الخيط زي ما احنا شايفين، وبقفل بغرزة منزلقة بارتفاع 1 2 3. وكالمعتاد بقى ببتدي اشتغل فوق كل عمود بلفة عمود زيه لغاية ما اوصل للزاوية. بشتغل داخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، وطبعا بكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، وبرتفع سطر كمان بنفس اللون اللي هو الرمادي، وبشتغل السطر بنفس الطريقة اني برتفع 3 سلاسل، وبشتغل فوق كل عمود عمود. داخل الزاوية بيكون 2 عمود سلسلتين 2 عمود بلفة لغاية ما بخلص المربع بتاعي خالص. وفي النهاية ببتدي اشبك بالخيط والابرة، او بتشبكي بغرزة المنزلقة او بغرزة الحشو. لكن طبعا احنا عندنا هنا في الصورة الفيديو، صورة الفيديو هتكون طبعا التشبيك
عندنا بغرزة بسم الله الرحمن الرحيم، هي غرزة الحشو يا بناتي. اللي حابب يشتغل بغرزة المنزلقة اوكي، واللي حابب يشتغل بغرزة الحشو اوكي. انا دايما بفضل المنزلقة لان ما بتدينيش الشكل البارز اللي فوق او الخيط والابرة، لكن غرزة الحشو بتكون بارزة شوية لفوق. اللي بيحب الشكل البارز يشتغل بغرزة الحشو. عمودين، ادي 1 2 1 2 سلسلة، وارجع تاني اشتغل عمودين. هكمل بقى السطر اللي معايا وارجع لكم نشوف شكل الشغل بتاعنا ايه من بعض. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي دوت، والراوند اللي بعده هما 2 سطرين باللون الجراي بنكمله بنفس الطريقة، ما فيهاش اي اختلاف. في نهاية الشغل بتاعي طبعا بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. طيب بالنسبة طبعا للتشبيك يا بنات، ازاي بنشبك؟ بيكون عندي انا المربع كده الاول والمربع التاني قصاده، بخلي وش المربع هو اللي داخل الشغل. يعني انا لما باجي اشبك بشبك من ظهر المربعات، بخلي وشين المربعين لبعض، يعني الوش عندي هنا والوش التاني الناحية التانية. لما باجي بقى اشبك من الخلف كده باجي لو هتشبكي بغرزة الحشو بتشبكي من الوش مش من الخلف، لكن بغرزة المنزلقة انا بفضل ان انا اشبك من الخلف. لو هشبك بغرزة المنزلقة باجي عند المكان طبعا اللي هو في البداية ده، بدخل عندي في الحلقة اللي بتكون قصاد وشي من الناحية دي. يعني انا عندي حلقتين كده، عندي حلقة امامية ده طبعا من الخلف، حلقة امامية وحلقة ايه خلفية. باجي في المربع اللي قدامي بدخل في الحلقة الامامية، والمربع اللي قصاده بكون في الباك لوب يعني فرونت لوب، والناحية التانية بتكون في الباك لوب الامامية مع الخلفية الناحية التانية، وبلف الخيط وبسحبه من تحت الاتنين، وبروح بردك للغرز بتاعتي كلها. في كل الغرز بتاعتي باخد من الجهة دي طبعا الأمامية مع الخلفية الناحية التانية. طيب لما باجي أشتغل بعمل التشبيك بغرزة الحشو بعمل إيه؟ باجي هنا بقى العكس، أنا هنا على وش الشغل باجي للحلقة الخلفية من المربع ده مع الحلقة الأمامية من المربع اللي قصاده، بردك بيكون وش الشغل إيه؟ يعني أنا عندي وش الشغل بيكون الاتجاه التاني، باخد الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية وبعمل غرزة حشو، بلف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين بغرزة حشو، بطريقة سهلة جدا وبسيطة وبالمربع الأعمدة اللي يمكن كتير مننا عارفينه، بس بشكل جديد بالتلاعب بالألوان عرفنا نعمل تصميم جديد 3D حلو جدا وجميل سهل وبسيط، لكن هيعمل لنا حاجة كده ديكور جديد في البيت. أتمنى طبعا إن الفكرة تنول إعجابكم، وإن شاء الله في الفيديو اللي جاي هوريكم نفس المربع بس بتصميم جديد بردك بطريقة التلاعب بالألوان، ازاي نعمل منه احلى مفرش سرير او احلى بطانية بيبي بتشكيل مجموعة الوان هتدينا شكل جميل جدا وبير 3D. اتمنى طبعا الفيديو بتاعي النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.